السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نشرحوا بطبيعه الحال لو موديل ديال لا فيزيولوجي فيجيتال اس في اس 4. سي تري بيان. في الفيديو اللي قبل شفنا لي زورغان اللي تيديروا لنا لا فوتوسينثيز. دابا غادي ندخلوا في لي رياكسيون ديريكتومون ديبوندونت دو لا لوميير، يعني خصنا الشمس باش نقادو شي حوايج. المهم غادي نستخدموا في هذا الفيديو غنديروا لا فوتوفوسفوريلاسيون نون سيكليك، يعني نون سيكليك اللي غديرو اللي تعتمد على الضوء. سي تري بيان. دونك غادي نشرحوها، وقبل ما ندخلو في الديتاي فخصنا نعرفو لا ستركتور دان فوتو سيستيم اللي كيلعب دور في هاد القضيه اللي بغينا نديرو. دونك الفوتو سيستيم واحد لا ستركتور دير على هاد الشكل هاك. هو هذا اللي فيه الخضر والليموني، هو هذا. هاد الفوتو سيستيم فين تيكون في الكلوروبلاست، وبالضبط في لي مومبران ديال التيلاكويد. عقل عليها وياك تنساها. دونك فوتو سيستيم تيتكون ليا من دي زونتين كوليكتريس، هما بالخضر مغلوق. كاينين جوج، كاين هنا اونتين وهنا اونتين. سي تري بيان. وهاد الشيء اللي بالليموني فتيتسمى ولا بالورانج تيتسمى لو سونتر رياكسيونيل. سي تري بيان. وهداك الشيء اللي بداخل تشوفوا معايا هنا، هاد الكرات الخضرين، فهاد الكرات الخضرين تيتسماو دي كلوروفيل. سي ان بيغمون تيمص ليا لا لوميير، هما تيمصو لا لوميير. كاينين بزاف ديال لي كلوروفيل، كاين كلوروفيل ا بي اكزونتوفيل اي كاروتين، كلهم هادو تيمصو الضو. سي تري بيان. لا لوميير. وعندي هادي لا مومبران، ماشي لا مومبران بلازميك اكسيتيرا. هادي سي اون مومبران ديال التيلاكويد، مومبران ديال التيلاكويد فين تتلقى هاد الفوتوسيستيم. دونك سي تري بيان لي فيجيتو بطبيعة الحال فوتوسينتيتيك. المهم كاين اللي تيرمز ليها هكا، كل واحد كيتيرمز لداك الفوتوسيستيم. كاين اللي تيرمز ليها هكا هو لو سونتر رياكسيونيل في الداخل. ها هما دوك لي كلوروفيل اللي قلت لكم، كاين ا بي سي ا بي اكزونتوفيل كاروتين. وهو تاني هنا شكل اخر، هذا شكل اخر. المهم ديالو غوردون بطبيعة الحال هادو 670 600 لونغوردون ديال فين تكون تيمس كل كلوروفيل. كل واحد كون تيرسمو، كل بروف كون تيرسمو. انا وريتكم كيف ترسم كاع كما تشوفوا معايا هنايا. هنايا هادشي ما هادي مديطايي هنا كما تشوفوا معايا. هما لي كلوروفيل سيتيرا دي زيليكترون، هادشي ما ندوش عليكم من بعد. المهم كاين بزاف هذا اليومان هنايا هنا ستروما. سي تخي بيان. دونك بزاف الحوايج هنا، هادشي ما كما تنقولوا كون جينيرال. المهم دابا ندوزو للمعقول. المعقول اللي هو هذا، كيفاش كطرا ليا فوتو فوسفوريلاسيون نون سيكليك. دونك ركز معايا الله يرضي عليك. كيفاش طرا هي ساهله، هاد الشرحه ما تلقاش في بلاصه اخرى. المهم تنبداو باول حاجه نعرفوا اش عندي في هاد لا مومبران. عندي اش عندي كما تشوفوا معايا. عندي هذا اللي تيتسمى لو فوتو سيستيم 2. ها هو تنكتبو، خصنا نكتبو باش نفهمو. كما تشوفوا معايا هذا تيتسمى لو فوتو سيستيم 2. سي تري بيان. كاين عندي هذا تيتسمى لو فوتو سيستيم 1. سي تري بيان. دونك حنا تنمشيو في هذا الاتجاه ديما من اليسار لمن من الفوتو سيستيم 2 للفوتو سيستيم 1. سي تري بيان. حاجه اخرى تاني عندي اللي هما هاد الستركتور هادو اللي كاين بي كا اش 2. ها هو كاين عندي كومبلكس سيتوكروم، هذا كامل كومبلكس سيتوكروم بي اف سي. ها هو هنايا كما تشوفوا معايا سيتوكروم بي 6 اف. وكاين عندي الفيريدوكسين هادي اللي صغيره مع واحد الانزيم هادي اللي بالخضر. وعندي لا تي بي از الكبيره ديالي. سي تري بيان. دونك كل حاجه تلعب دور، انا نقولها لكم. اول حاجه فاش تيجي لا لوميير، ولا لوميير كيما تشوفوا معايا هو بوندون نرسمو الرسم ديالنا. لا لوميير ها هو هذا تيجي تيضرب ليك اش الفوتو سيستيم 2. فاش يضربو اش يطرا الفوتو سيستيم تعرفوا فيه دي كلوروفيل. الكلوروفيل بحال قلتي غادي يتحفز، غيمص ديك لينيرجي اللي منو غيتحفز. واش غادي يدير؟ غادي اونجوندري ديك زيليكترون، وهادوك لي زيليكترون اللي غي اونجوندريهم كما تشوفوا بالزرق فغيمشيو لاش؟ غيمشيو لبي كا اش 2. هاي بي كا. دابا نقول لكم شنو هو هذاك من بعد. تيديهم لمن؟ تيجيهم للكومبلكس سيتوكروم بي اف سي، تيجيهم لهذا. هذا تعاود ينقل دوك لي زيليكترون لمن؟ للفوتوسيستيم 1. سي تري بيان. والفوتوسيستيم 1 بالدور ديالو تعطيهم لمن دوك لي زيليكترون؟ تعطيهم للاف دي، تتسمى فيريدوكسين. هاد الفيريدوكسين تعطيهم لمن؟ تعطيهم واحد لونزيم تتسمى فريدوكسين، ها هي بالخضر، فيريدوكسين ان ا دي بي ريدكتاز. يعني هادوك لي زيليكترون
تتحولهم الفيريدوكسين هادي، تتحولهم هادي تندور عليها، تتحولهم لاش تعطيهم الان ا دي بي بلس، ان ا دي بي بلس باش تحولوا ليا الان ا دي بي اش بلس. سي تري بيان. هذا هو الدور ديال الالكترون. دونك دي زيليكترون نعاود نكتبو باردون شكون سا دي زيليكترون تيمشيو ليا من هنايا لو فوتو سيستيم نيميرو 1 حتى لهنا. سي تري بيان. حتى تيوصلوا في الاخر لان ا دي بي. سي تري بيان. دونك لي زيليكترون قلنا تيمشيو من هنا ياك، قلنا تيمشيو من هاد البلاصه هادي من الفوتو سيستيم 1. دونك خص هاد الفوتو سيستيم 2 خصو دي زيليكترون مشاو منو، دي زيليكترون خصهم يترون بلاصاو. ها هما تيجوني من الماء. دونك عندي هنايا اش دوزو تيتحول ليا او 2 بلس 4 اش بلس، وراه هما عندي 4 الكترون تيتليبيراو قدام بلس 4 زيليكترون. وعندي جوج لي موليكول ديال الماء، ما تخصنيش شي وحده. علاش؟ كانت واحد لونزيم هي اللي تتفكك لي كتدير لك الاكسيداسيون ديال اش دوزو ديال الماء. تستخدم جوج ديال لي موليكول داش دوزو، ما تستخدمش وحده. عليها تيستخدموا جوج. ودوك لي اش دونك تي اش يطرا هاد لي اش هادو كيما تشوفوا معايا 4 ديال لي زاش بلس تيطرا. تختلف ليك النسبه ديال لي زاش هنايا في الستروما على هنايا في اليومين. يعني تيولي لك ان غاديان ديال اش الكتروشيميك تيتكريا لك، تولي كونسونطراسيون ديال لي اش هنا كبيره على هنا. دونك لي اش تيبداو تيدوزو من الستروما تاني للوميير، يعني تيولي لنا بزاف فيه ديال لي زاش. هاد لي زاش اللي تيوليو هنا بزاف فراه من بعد تيخرجوا ليا باغ لا تي بي سانتاز. تيخرجوا عندك تنسى، تيخرجوا ليا باغ لا تي بي سانتاز. وداك الخروج ديالهم لا تي بي سانتاز تنحصل على اش؟ تنحصل على ا تي بي. بطبيعة الحال ا تي بي تنقادو انطلاقا من ا دي بي بلس بي اي. دونك دوك الخروج ديالهم اللي بحال تيكريو ليا انرجي باش نقاد ا تي بي. دونك في الاخر انا كاع ديال لا فوتوفوسفوريسيون سيكليك تنقاد ا تي بي وتنقاد ان ا دي بي اش بلس. دونك كنت نشوف ان ا دي بي اش بلس. وهاد الجوج هادو تيمشيو للسيكل دو كالفان اللي نديرو من بعد ان شاء الله. المهم ف هكا سميتو تفسير سريع. الضوء تضرب لك سميتو الفوتوسيستيم 2. الفوتوسيستيم 2 تيصيفط زيليكترون البي كا 2 بي كا اش 2 تيصيفطهم للسيتوكروم بي 6 اف. هذا الكومبلكس هذا تعاود يصيفطهم الفوتوسيستيم 1. الفوتوسيستيم تيصيفطهم للفيريدوكسين. الفيريدوكسين تعطيهم الان ا دي بي بلس باش تحولوا لان ا دي بي اش بلس، ولكن تيخصنا واحد لونزيم اللي هي الفيريدوكسين ان ا دي بي ريدكتاز. سي تري بيان. وطبيعة الحال دوك لي زاش فاش يكونوا لي زيليكترون تيدوزو من لهنا الانرجي تتقلال، لي اش تيبداو تيدوزو من الستروما لليومين. تعمر لي انا بلي اش. دونك خصني من بعد تيخرجوا ليا بطبيعه الحال اش ما يمكنش يخرجوا من لاكوش بيكوش ليبيديك، تيخرجوا من هنايا من لا تي بي سانتاز باش نقاد ا تي بي ومن بعد تتقاد ا تي بي. لا هي لا فوتوفوسفوريلاسيون نون سيكليك. سي تري بيان. كما تكونوا فهمتوها راه ساهله مالا. دونك اخر حاجه في هاد لا فوتوفوسفوريلاسيون نون سيكليك هما اش؟ هما لي رول ديال كل واحده. ما كاتب لكم انا هنايا كلهم من الفوتوسيستيم 1 2 باردون تيتسمى كذلك بي 680، وفوتوسيستيم 1 تيتسمى بي 700. عنده هاد لونغور دون فهمتي مزيان. دونك كل واحد الدور ديالو درتهم ليكم. ها هما داكشي كاتبوه مزيان طمح نتايا هادو وشوف الشيما راه تفهمها ساهله. راه ما تحفظوا ما يقراو. المهم لي رياكسيون دو لا فوتوفوسفوريلاسيون نون سيكليك هما عندي ثلاث لي رياكسيون تري امبورطونط. عندي اش، عندي هادي كيما تشوفوا معايا اللي هي ديال اش دوزو لوكسيداسيون ديال اش دوزو. تكون عندي جوج لي موليكول داش دوزو. علاش درت هنا جوج؟ حيت جوج هما اللي تيخدموا. دونك اش دوزو جوج ديال لي موليكول داش دوزو تعطيوني فاش نفككهم نضطر لهم اوكسيداسيون تعطيوني 4 ديال لي زاش بلس 4 الكترون. خصني ندير لي موان الكترون. المهم بلس اكسجين. نسيت ما درت لكم اكسجين O2 بلس O2. دونك تكونوا فهمتوها. بلس O2 زيدوها. عندي 2 ان ا دي بي بلس تنقاد 2 ان ا دي بي اش بلس. علاش 2 ان ا دي بي بلس؟ راه عندي 4 الكترون. جوج ديال لي زيليكترون تياخذهم ان ا دي بي الاول وجوج الاخرين تياخذهم ان ا دي بي، يعني تيخصني جوج ديال ان ا دي بي بلس وتنحولهم لان ا دي بي اش بلس تعطيوني جوج وتتبقى هكاك العمليه غاديه. من بعد قلنا لا دي بي بلس بي اي باردون يعني في التحت
تعطينا ATP بلس H2O. بطبيعة الحال ATP تيتقاد ليا فاش تكونوا selon un gradient électrochimique ديال لي بروتون، تيبداو يخرجوا لي بروتون من ATP synthèse. دونك هذه هي l'explication correcte ou générale ديال la photophosphorylation non cyclique dépendant de la lumière تيخصها. المهم في الفيديو المجاي ان شاء الله غندير لكم واحد الشيما ديال 3 دي باش تشوفوا داكشي مزيان، الفيديو 3 دي داكشي واضح مزيان. المهم غنديرها من بعد هاد الفيديو هذا ان شاء الله. دونك الى اللقاء، ما تنساش تشوف الفيديو الاول ديال لي زورغان ديال الفوتوسينثيز. الى اللقاء.